السلام عليكم واهلا بكم في قناتي سويت اند سوا مع وانا. يا رب تكونوا بخير. لو اول مره تشوفوا فيديو من فيديوهاتي وناويين تشتركوا في القناه، وانتوا بتشتركوا في القناه فعلوا الجرس عشان توصل لكم كل الاشعارات الخاصه بالقناه عندي. مكرونه ازاي نخلي الصلصه بتاعتها حمرا كده؟ هما حاجتين هيساعدونا، مفيش تالت ليهم، بس هقول على معلومه خلي بالكم منها. اولا بسم الله كده ونبتدي. المكرونه بنجيب لها بصلايه حمرا كده، نقطعها مكعبات صغيره او نبشرها زي ما انتم عايزين، وفي معلقتين زيت او في سمنه. المكرونه بالسمنه يا جماعه اكتر من رائعه حقيقي. هنشوحها بس اوعوا ان البصلايه تاخد مننا لون، لان لو خدت مننا لون هتبقى بصله خضار. يا دوبك هي تدبل بالمنظر اللي احنا شايفينه ده، ننزل عليها بقى باللي نفسنا فيه. بصوا، فلفل الوان، فلفل صغنن كده رومي، فلفل حامي، وتوم، ونفضل نشوح كويس لغايه ما نشم ريحه التوم. بس لا الفلفل ولا البصل عندي ولا التوم ياخدوا لون، علشان كده مش هتبقى صلصه مكرونه. شوحتهم كويس وابتدت الريحه تطلع معانا كده، وحطيت شويه هريسه شطه بقى، حطيت بقى شويه التوابل بتاعتنا، يا اما ملح وفلفل يا اما ملح وفلفل، وحطوا جنزبيل على شويه بابريكا على شويه كبيبه صيني وشويه من ورق اللورا المطحون كده، حاجه كده ايه تنكه معاكم براحتكم. ده حلو وده حلو، ده طعم وده طعم تاني خالص، خصوصا لو هنعملها مكرونه بس كده وعايزين ناكلها بس مش اكتر من كده. طيب انا بقى هنا اهو الصلصه. في مدرسة بتقول ان الصلصة لما او الطماطم بنضربها وعلى طول نصفيها ونطبخها وتبقى فريش كده بتبقى طعمها حلو. بصراحة انا ما بحبش المدرسة دي نهائي. انا احب اجيب الطماطم بتاعتي وعارفة استهلاكي في الشهر قد ايه، واضربه واخليه متسبك وابقى شغالة بيه كده على طول زي ما انتم شايفين. اما بشوح الطماطم دي على النار مع الخضار بيبقى ليها تطعيمة تانية خالص. انا بقى حطيت الصلصة بتاعتي وحطيت كمان الصلصة بتاعة البرطمانات اهي، دي اول حاجة من الحاجات اللي تخلي لون المكرونة عندي حلو ومميز. صلصة البرطمانات لازم نعززها بيها. ممكن تحطوا كمان مع البهارات بابريكا. تمام، هنشوحهم كلهم مع بعض، وهبتدي بقى احط اول ما اشم ريحه كده الصلصه والاقيها بكبكت كده اللي هي عملت فقاعات بتاعتها، على طول هنزل بالميه بتاعتي واسيبهم يغلوا مع بعض على نار اقل من المتوسطه. ويا سلام لو عندنا وقت تعملوها على نار هاديه، هتاكلوا شويه صلصه. سيبهم بقى مع بعض يغلوا كويس، ونخليهم يوصلوا للقوام اللي انتم شايفينه ده. انا مش عايزه اسبكها للاخر ليه؟ عشان انا هسلق المكرونه بتاعتي 5 دقايق بس. شايفين هي يعني اهو اتقصرت حبه، هي حبه اهي، شايفين العلامه، ونزلت حبه اهو كده تمام. او نخلي فيها شويه ميه عشان لسه عايزاها تتقل مع المكرونه. نيجي للمكرونه بتاعتنا. اولا المكرونه بتاعتنا الميه بتاعتها بتبقى سخنه وحاطين فيها ملح، عايزين المكرونه يبقى فيها ملح، فلما نيجي ناكل ما نحسش ان المكرونه طعم والصلصه طعم. لا، هي المكرونه واخده من الصلصه، وهنسلقها 5 دقايق ايا كان نوعها اللي هتسلقوها، مستورده مصريه من عند العطار، سايبه براحتكم. وبعد كده ما نغسلهاش. السبب التاني اهو اللي يخلي لونها حلو، ما بتتغسلش. بس ان المكرونه دي لو حد عنده السكر او حد يعني قابل للتخن، يخلي باله كويس جدا، لان احنا بنغسل المكرونه علشان ننزل من عليها النشا، انما لما ما بتتغسلش بتفضل النشا بتاعتها، فبتبقى كميه الكربوهيدرات اللي داخله فيها اعلى بكتير من المغسوله. وحتى امسكوا كده وشوفوا الملمس هتعرفوا الفرق ده، او هتفهموا اللي انا بقوله كويس جدا. المهم ما غسلتهاش وحطيتها على الصلصه بتاعتي، ودي مش من عادتي على فكره، انا دايما اغسلها. وحطيتها على الصلصه بتاعتي وابتديت اشوحهم كلهم مع بعض كويس جدا على نار اقل من المتوسطه لمده 5 دقايق، علشان الصلصه تكمل التسبيكه بتاعتها والمكرونه تكمل السوا بتاعها ويطلع اللون الجميل اللي انتم شايفينه قصادكم ده. حقيقي هو ده اللون اللي بيميز المكرونه دايما عندي. شايفين؟ مفيش احلى ولا اسهل ولا ابسط من كده. اتمنى الفكره تكون وصلتكم والفيديو يكون عجبكم، واشوفكم في فيديو تاني واقول لكم سلام عليكم.